السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم متابعيني ومتابعين أخبار الجميلة يا مور يوكسل. يلا بينا، النهاردة عندنا أخبار كتيرة ومن أهمها طبعا في الفيديو اللي فات اتكلمت معاكم عن ستوري يامور الحزين اللي فعلا يعني كلنا والله يعني شاب صغير ويعني في مقتبل العمر، وربنا يرحمه يا رب ويرحم موات المسلمين ويصبر أهله إن شاء الله ويتفقدوا بالمغفرة والرحمة. طبعا هو الممثل التركي إبراهيم يلدز طبعا اتوفى امبارح عن عمر يناهز 27 سنة. طبعا الخبر ده يا جماعة نزل كالصاعقة على تركيا، وسواء الأصدقاء المقربين أو الفانز كمان التركي والجمهور العربي. بصراحة حالة حزن شديدة جدا وسيطرت على السوشيال ميديا. طبعا كلنا شفنا أو هنشوف أو لسه بنشوف الاستوريهات اللي نازلة من أهله. ولما كان شايفين قدامنا الصورة لما كان واقف الأرض دي شجرة، سقط من شجرة أو الشجرة سقطت عليه حاجة زي كده، ففضل بقاله فترة في المستشفى ورحمه الله يعني مات امبارح. طبعا هي دخل في غيبوبة بقاله 6 شهور، وخلال ال6 شهور دول يعني تركيا كلها كانت بتدعي له والكل كان بيتمنى له الشفاء، ولكن هذا قضاء الله يعني. لكن طبعا كان في صدمة في تركيا كبيرة جدا هزت تركيا، وأعلن خبر وفاته وقت طبعا الكل كان مستني إنه يقوم من الغيبوبة. يعني كل النجوم الأتراك والفانز كلهم نعوه، على رأسهم طبعا أوكوتاي كمان ويامور. دول كانوا أول 2 بينعوه وينعوا أهله. شيء حزين جدا، ويعني هنقول ايه انه يعني انتقل الى رحمة الله في ايام كلها مباركة، وايام ان شاء الله كلها مغفرة ورحمة، وربنا يصبر قلب اهله وقلب امه كمان يعني الاكتر يعني. فطبعا يامور شاركت الستوري ده من دقايق بسيطة، وأوكوتاي برضو. فطبعا لفتة منهم حلوة جدا، يعني ان هم برضو رغم ابتعادهم شوية عن السوشيال ميديا ولكنهم قادرين ان هم يعني يكونوا متابعين الأخبار. ننتقل بقى طبعا كمان يا جماعة معانا يعني الصفحة اللي هي بتروج لمسلسل أنت من أحببت، نزلت نفس الستوري، لأنهم كلهم طبعا كانوا صحاب وبجد الكل زعل عليه جدا. فياريت احنا كمان ندعي له بالرحمة، هو مات في شهر مبارك زي ما قلت لكم، وربنا يرحمه يا رب ويعني يصبرهم. طبعا عايزين نتكلم عن طبعا فانز باريش اللي بيهاجمني دايما يا جماعة، ودايما بيتقال لي كلام مش كويس خالص والفاظ مش حلوة، وانا بحاول ان انا ما اردش على التعليقات ديت او انتبه ليها، ولكن خدوا بالكم ان اليوتيوب بيحظر اي الفاظ او اي كلام يعني بيبقى فيه مراجعة من اليوتيوب، وللاسف الناس دي حساباتها بتقف خارج عني خالص. انا ما بحبش ان انا الغي حد وممكن ما ردش خالص، وطبعا في بعض الفانز بيردوا وكلكم طبعا بتشوفوا وبسيبكم انتوا تردوا عليهم. لكن في ناس دخلت اتهمتني ان انا بعمل ابلاغات عن الحسابات دي، لكن لا، كلنا عارفين ان اليوتيوب اي الفاظ خارجه هو بيتم حظر الحساب دوت. وبعدين انا يعني ما بجيش في صف حد عن حد، انا بدعم شخص معين وبدعم اي شخص ناجح واي ممثل ناجح. وزي ما قلت قبل كده حتى لو بارش بيقدم حاجه مهمة وحاجة محترمة وحاجة ناجحة، أنا برضو هتكلم عنه، مش هنقص من يعني من حقه أي حاجة خالص. كمان عايزين نتكلم عن كلام كده، ومن ساعة صورة بارش أو اللقطة بتاعته هو والكابلز بتاعته اللي هي معاه في أنت من أحببت، طبعا واضح جدا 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 إن بارش متقمص شخصية بران، لسه عايش فيها، لان بتهيألي هي اكتر حاجة اثرت فيه، واكتر حاجة اول حاجة في حياته كانت ناجحة، واول حاجة في حياته عاش فيها لحظات كتيرة قوي، اذا كانت شخصية او عبر المسلسل وترويج للمسلسل. شفنا طبعا احنا فاكرينه كويس جدا، وفاكرين شكله لما كان في ظهور الدم وكان ليه تسريحة شعر كده معينة ولبس معين. فالفانز زي ما قلت لكم الفانز ما شاء الله عليه يعني مركز قوي واخد باله.
فالصورة فعلا عدت عليا، لكن اليومين دول لقيتهم بيتكلموا في التعليقات وعلى الانستجرام وبيردوا على بعض. هو فعلا متقمص شخصية بران، لو حتى مش بالاسلوب لكن في الشكل، في اللبس، في الستايل، في الشعر. وزي ما احنا شايفين الصور كده قدامنا، هو فعلا لسه عايش في الماضي ونجاح الماضي، حتى لو هو ما بيتكلمش عنه. بالعكس، اللي ما بيرضاش يتكلم عن يعني اهم جزء في حياته واهم جزء في نجاحه، فهو مش معنى كده ان هو ناسي او بيتناسى، ولكن هو مش قادر يتجاوز ومش قادر يتكلم ومش قادر يقول. طبعا احنا عارفين انه معمول عليه كماشة من جلوم، فمش هيقدر يتكلم. فناس كتيرة جدا شافت المقطع هو والكابلز بتاعه، وقالوا ان هو لسه عايش في الأطلال وعايش في الماضي، وبيحاول ان هو يتقمص يعني شخصية بران، وكان بيتمنى ان اللي تبقى قدامه دي تبقى يامور. طبعا فرق كبير جدا جدا جدا، يعني مع احترامي للممثلة اللي قدامه، انا ما بقللش منها ابدا عشان الناس اللي بتخش تهاجمني من غير سبب، ولكن فعلا يامور كانت حاجة تانية. مش عشان انا بدعمها بس، لا دي حقيقة ولازم تتقال يا جماعة. يامور كانت في شخصية ديلان كانت حاجة تانية خالص. كانت كل حاجة، في كل حاجة، في إحساسها، في شكلها، في حتى طرفة عينها، في لفتها. ففرق كبير جدا. طبعا الفانز البارشي بيتمنى إن يعني نجاحه وشهرته تيجي من اللقطات اللي هو والكابلز اللي معاه. لكن طبعا عمرهم يستحيل، لا بارش ولا اللي معاه هيوصلوا لظهور الدم. ظهور الدم دي كانت حاجة قوية جدا وما تتنسيش أبدا. مهما حاول يقلد ومهما حاول يتمنى ان تخش واحدة تاني، يعني ممكن تلغي شوية صورة يامور من ديلان، لكن طبعا عمرهم ما هيوصلوا للمرحلة دي. ففعلا الفانز واخد باله جدا ومركز ان هو لسه عايش من جواه في شخصية بران. انا شايفه برضو كده، مع اني قلت لكم زي ما قلت لكم قبل كده ان الموضوع ده ما جاش في بالي، لكن شكله كان مألوف ليا، لكن انتبهت قوي من تعليقات الفانز. يعني عايزه اقول لكم ان الاخبار سريعه وقويه، وطبعا برضو بندعي لابراهيم بالرحمه والمغفره، وبنتمنى ان يامور تتجاوز الحزن، لان اكيد يامور حزين عليه جدا. احنا عارفين قد ايه هي رقيقه وقد ايه اكيد زعلت عليه زي ما كلنا، حتى لو ما شفنالوش حاجه او ما تابعناهوش، بس برضو شاب صغير، ويعني الحزن فعلا يعني الواحد ما بيقدرش يتحكم فيه. بنتمنى ان شاء الله ان ربنا يغفر له ويسامحه ويصبر اهله، وان يامور تتجاوز حاله الحزن. احنا عارفين زي ما قلت لكم انها رقيقه جدا، واكيد الموضوع ده هيأثر فيها جدا.